هسه ما علينا، عوفنا من ذاك الحكي كله. سعوفنا. قبل شني من حفلة جابوا مال يدك بشرف. اجانب. السلام عليكم. اجانب اجانب. اي طلعوا اجانب. اجانب 12 مطرب جابوا. شنو هاي؟ من النمسا اثنين، من تركمان، اكراد، مكسيك، كلها جابوا. شنو هاي الحفلة؟ هاي بالليل بعد ما الزواج عشة الوالدين، حفلة الزفاف جدو. جدنا حنش. اي جدنا حنش، حفلة الزفاف جدنا. إيه. Excuse me please. I am Mr. Hale. That black, I'm not, I cannot see is very well. I cannot see. It's very well. I cannot He is very well. السلام ورحمة الله، هاي دوري. ها شوف انا طقتها. ما انت سعيد. بطل حويدر. كذاب. ما انت سعيد. هسه راح تروح؟ روح ما ترد. تريلي. يكمل علاوي الزفة. يا زين خلصت الحفلة والنوب شلون؟ ها يوزعون قبل، هسه احنا هنا بالمواليد يوزعون كيك إيه. وبيبسي، هناك يوزعون بيبسي بمسخنه. قبل تكب حبك هيك يقولون مسخنه ويشوفون هلا بيبسي. ايوه والله قبل يد الله يرحمه. الوادم مش قد الوادم. شلون المواليد؟ ما عمي مش مالكم عمي على اقمار اصطناعيه قبل. يعزمون. ايه يودون بالإذاعة، بالإذاعة. بالإنترنت لامريكا، يودون للموصل، يودون بعد للنمسا، المكسيك. شلون الزيارة يوم الأربعين نفس الشيء، مواكب وشواد. ايوه انقطعت الطرايج يمكن. ايه الطرايج طرايجك. اقول له ها زين الاكل شلون؟ الاكل ايه بعد شوادر. كم شادر؟ آلاف شوادر. شلون ينقلون شاش ولا يوزعون؟ خباطات ودنافر قبل وباصات خشب. الغربة مالته ايش قد حصل الصبح سمعت؟ الغربة حصل حسب ما يسولفون قبل دنانير حديد. ايه 3 سكسات. 3 سكسات وصاف. والثلاث سكسات يقولوا انا ما شفت بس ما بسولف يدي يسولف لنا نفسه. يبا مرته طولها بطوله؟ مرته بطوله إيه. 18 متر ونص. ها هو طوله 9 ومرته 6 ولو راد ينيشه هيك. هذا يقول والله. ايوه. السلام عليكم. السلام عليكم. عمى بالمطر كل شيء ما اشوف. ما مسجل هذا عمي. كيف كيف شو مرحلة؟ شلون ما يسلم هيك؟ شلون رادين هيك؟ ها؟ شلون؟ خلفوه خلف خلف فيه ايش قد خلف اول أول سنة؟ يا ربي لا لا. اول ما طب 3 أشهر. عليها زفوه طب عليها عود جاي يكض شو اسمه.